دابا غادي نعاود لكم عاوده وليدي واحد القصه ديال قدر الله ما كيتمحاش. هذا قدر الله ما كيمحيش العبده وليدي. هذه واحد البنت عند باها، وديك البنت كبيبره، غير بنت وحده عند باها ولاباس عليهم. وكاينه واحد المراه كتسعى في باب الحومه وعندها وليد زويون وهذا، وكتسعى به ديك المراه، وديك البنت كتدور مع داك الولد دائما، ديما داكشي اللي شرات ديك البنت كتعطي لداك الولد. واحد النهار كتحلم، حتى كيقولوا لها ولد حليمه تديه اللي في المكتوب لازم تصرف فيه وصدقوا من عندك. الصباح كتمشي كتشوف داك الولد ديال، عاود مشات عاود كتمشي كتشوف داك الولد، لا ما يمكنش. عاود كتحلم ولد حليمه تديه وصدقوا من عندك واللي مكتب عليك الله لازم تصرف فيه. الصباح كتمشي كتشوف داك الولد، كاين اليوم كاين غدا هكاك، ما يمكنش. انا غادي نجلس حتى يكبر هذا الولد عاد يتزوج بيا، لا ما يمكنش. واحد النهار مشات عند هذيك السعايه، قالت لها تعطيني هذا الولد وغادي نديه ونتهلا فيه واللي بغيتي نعطيه لك. ديك السعايه شافت البنت كانت كتهلا في الولد، قالت لها ديه. دورات معاها فلوس، ديك البنت دات الولد. شنو دارت له؟ مشات عند النجار، قالت له غدير لي صندوق قدو قد. داك الصندوق رمات فيه الولد، رماتو في البحر. مشى داك الصندوق يلاه في الصباح كيصبح مع شي صياده، شافوا الصندوق قالوا داك الصندوق غادي نمشيو نهزوه وداكشي اللي فيه غادي نفرقوه. مشاو كيعوموا جبدوا الصندوق، جبدوا الولد الصندوق. جوج صحاب وما عندهمش الاولاد وهما نيت جيران، كيما داكشي اللي جاب لنا الله كنفرقوه. بقى كيتربى داك الولد بيناتهم، بقى كيتربى حتى كبر. عطاوه للجامع قرا القران، ملي سالا القران ديالو عطاوه كيخدم عند مول الشفنج. مشى للحومه فاش كاينه ديك البنت، بقى كيبيع الشفنج. هي كتجي ديك البنت كتشري الشفنج، كتشري زلاق ديال الشفنج وتديه، كتشوف الولد اليوم غدا كتشوف الولد، هي خصها غير داك الولد تشوف فيه. واحد النهار مشات عند واحد الشارفه، قالت لها امي فلانته انا داك الولد اللي عند مول الشفنج راه دالي عقلي. مشات ديك الشارفه عند مول الشفنج، قالت له بنت فلان راه لاباس عليها وكبرات مازال ما تزوجات. واحد النهار مشاو داك الولد مشى خطبها، مشاوت عند حبابو، هي اللي دارت العرس، هي اللي شرات الحوايج، هي اللي شرات كلشي شراتو. داروا العرس تما، جاو بحالهم للدار ديالهم، راحوا للدار ديالهم نعسوا. كيوقف عليها داك المنادي اللي كيهضر معاها، قال لها ولد حليمه تديه وصدقوا من عندك واللي في المكتاب لازم تصرفيه. هي ضرباتها الفيق، هي قالت له نوض. قال لها اش بغيتي؟ قالت له نوض دابا نيت، دابا نمشيو عند حبابك. مشات عند حبابو، قالت لهم دابا تقولوا لي هذا الولد فين لقيتوه؟ ولدنا هذا. لا ما يمكنش. راه ولدنا هذا. فين لقيتو هذا الولد؟ تقولوا لي فين لقيتوه. قالوا لها هذا الولد ها كيفاش ها فين لقيناه فين لقيناه. قالت لهم وهذا الولد انا اللي ورميته في البحر. قلت راه مشى، لحقاش كيقولوا لي ولد حليمه تديه وصدقوا من عندك واللي في مكتوبك لازم تصرف فيه. وها سيدي ربي ردوا ليا حتى ديتو وعطيت الصدق من عندي. ومكتب الله ما كيهرب منه حد، اللي يديرها بنتي يديرها زينه، اللي يبغي الخير بنتي لراسو يبغيه للناس. هذا هي القصه بنيتي، خبرتنا مشات عند مع الواد وحنا بقينا مع الجواد.